نهاية 2018 انا كنت اداوم بالمفرس. بوقتها اكتشفت بانه اختي الاكبر من عندي عندها مرض خبيث بالكبد. الله أكبر. وانا فحصتها بيدي. زين، شخصوها الله. الاطباء، الموقف صعب جدا. الله اكبر. اي، هي عندها اربع اولاد وبنيه، ما قلت لها، اعطيتها، اتفقت ويا الاطباء. ايش قد صعب هذا صعبة. الموضوع. اي، اتفقت ويا الاطباء بانه شنو يعطونا غير تشخيص، واخذت التشخيص صدق وصار راي، قلت لها، قنعتها نروح للهند. فرحت انا وياها وزوجها واخو زوجها. هذا الحكي انت بلغت زوجها وبلغت؟ كلهم يدرون بس هي ما ادري. انا رحت كمتبرع للكبد. زين، وصلت هناك، اتصلوا بي الاطباء، قالوا احنا خلينا نقول لك شغله، الشغلة مو ناجحة، واحنا ليش نجازف؟ انت لا تبرع، مكان ما نخسر واحد نخسر اثنين. قلت لهم ابد والله، قلت لهم ما اخذ قرار، لو اعرف هسه اموت، لازم اتبرع. زين، فمن وصلنا للهند سووا الفحوصات والاجراءات، للاسف طلع المرض منتشر، ما اعطونا اي نسبه نجاح. خلينا ورجعنا للعراق، ظلينا 9 اشهر هنا معاناة، وتشوف شخص يعني قريب عليك قدامك يذبل يوم ورا يوم. زين، ما اعرف شلون اوصفها. فورا 9 اشهر راحت الى رحمه الله. ما اعرف شو اسوي، شيء ما بيدك شيء بعد. رحت للقبر، تربعت يمه وقلت لها: ضاقت دنيته وسدت سراقيها، ضاقت دنيته وسدت سراقيها، شنو ظلت بديره وانتم مو بيها؟ الله. واذا ظلم العمر لو قمر لو ما اريد، شنو بشمعة بمزاج الريح يطفيه؟ الله الله. اريد ابكي على كيف وما تلفتكم، ولا واحد يقل عيونك شبيه. ما فارقت صوتك وانت حدر القاع، ماتت فدعة بس ظلت نعاويها. يا بنت امي حلاة الموت للملچوم؟ الله. اش رخص هالروح من يموت غالية؟ الله، يا بنت امي حلاة الموت يا بنت امي للملچوم. حلاة الموت للملچوم، اش رخص هالروح من يموت غاليها؟ بروح افديش، قلت لك من قلب ولسان، المرض يندار بي وصحتي خذيها. الله الله. اللي يعز روحه على اخته يقل للعباس؟ الله اكبر. قبل لا تحكي كون جفوف الله. يطيح. الله الله الله. بروح افديش، قلت لك من قلب ولسان، المرض يندار بي وصحته خذيه. اللي يعز روحه على اخته يقل للعباس؟ قبل لا تحكي كون جفوف يطيها. آه يا ليل هجرك شد حرابه وياي، يفتر عالجروح بسهر يشويه. الله. الفجر وجروح ينطرن سوى فرقات، الجروح البايته ما ينكشخ بيها. الله اكبر. الصور، آية الصور نار على قلب تطيح، تجيب الذكريات قبال ترجيه. وكابور واختنق وارجع واقول لا، الدموع الغالية للغالية يكفيه، مو حي الله دمعة استنقل موجرات. الله. الما تشوي الصدر مو حسرة سميه. الله. نقطة ضعف بي اتحدى واحد شاف، لأن كل ضعف والقوة ناسيه. الله الله. نقطة ضعف بي اتحدى واحد شاف، لأن كل ضعف والقوة ناسيها. والعباس أكذب من نقول زين، مثل حال القصور الميتة هالي. الله. مثل مشية متيه مشيته بلا راي. الله. مضيع ضايعة وما راح يلقيها، مو قصة تكبر من نشيل الراس. القاعة تغثني كلش من نصد لي. الله الله. ما حركت ساكن حق ظل مهضوم، ما حركت ساكن حق ظل مهضوم، ولك يا قاع مني شلون اخذتيه؟ قبل بيناتنا زاد وملح يا حيف، جفن وتراب صار ليش تاليه؟ الله. عمرك ما كمل، وينك وين الموت؟ بدل ليمة سنينك حتى تنهيها. الله. يا زهرة بيتنا جابك على التابوت، هيم المقبرة والموت يسقيه. أظل كل بروح وإيد تصفق بيت، الخوة جروحها ما حد يداويها، بغير العمت عين لسانه ما يرتاح. الله. كل ما جابوا اسمك لازم احكيها. الله. الله يخليك. الله.